هل انتهت قصة محمد صلاح وليفربول؟ هل رمى صلاح الفوطة وقرر الاستسلام؟ هل تكتفي جماهير الليفر بمشاهدة صراع صلاح وسلوت؟ هو مين اللي صلاح يقصده إنه عايز يحمله مسؤولية الفشل؟ هل صلاح بدأ صراع المنافسة مع العمر في الملاعب؟ الصدام بين سلوت وصلاح، من يفوز؟ أصدقائي الأعزاء، حالة التوتر الواضحة في نبرة صلاح وهو يتحدث عن الإحباط الذي أصابه وشعوره أنه كبش فداء لمشاكل الفريق جعلت جماهير ليفربول تنقسم إلى فئتين. واحد، فئة متعاطفة مع صلاح وترى أنه أعطى الكثير للنادي ويجب معاملته بشكل أفضل. اتنين، فئة ترى أن تصريحات صلاح تجاوزت حد الاحترام وأن لا أحد أكبر من ليفربول ومدربه. في النهاية أنا كمصرية بشوف إن صلاح بطل يدي مع المنتخب بقاله فترة وبيخاف على نفسه أكتر من خوفه وشغفه على منتخب بلده، ولو كنا في مكان تاني ومع ناس مش بتخاف كان زمان صلاح احتياطي في منتخب مصر برضه ويمكن مش في القايمة من الأساس. وبما إنك وصلت لآخر الفيديو متنساش اللايك والشير والسبسكرايب.